مبسوطين؟ حطيت لهم عصير، حطيت لهم عصير مشان يبرد شوي. لانه شو بدك انت حياتي؟ انا والله عبالي حد. والله هذا كاجو بالجبنه. هذا بالجبنه، حطي لي اياه وجنبي وانا على الشغل انا مش على الطريق. ايوه قلي احمد لك بس شو حبيبي انا باكل هيك. ايه نعم. مو فستق. لا حلبي ما اخذ. مو فستق. بده فصفصه. كاجو بالزعتر. ايه ايه طيب بالزعتر طيب. شكرا هذاك اليوم صورت لكم ما اكلت. ايه بس كاجو الجبنة طيب ها؟ عن جد طيب. هذا جديد عم يعملوا الجبنة بالزعتر. هذا صح. لا لا ما صح. عامة. صح. لا حطوه مع الشيبس. لا مش حطيته مع الشيبس. خذوا هاي الصوص. خذوا هاي الصحون الشيبس للمارشميلو. يلا في كاجو عادي بدك؟ لا شو بدك شيبس؟ اي شيء. في خل، في ملح، في هدول جبنة. ايه هدول طيبين. المشكلة وين ما تحركتوا في اغراض، يعني السيارة تحت رجلي في شنطتين، okay؟ بدي الشنطة الثانية لأوصل أنا لل wipes. بدكم شي فستق؟ ها ماما؟ أنا يعني يلا عمي لك. ما شاء الله فرحت بعد. والله على السفر الواحد لازم يتسلى مش بالمثل. أنا لما جينا بزر ثلاث أرباعه خلصته. احنا ورايحين وقفنا اخذنا زبدة سكر وبزر قرع. ايه هذا الابيض، البزر الابيض. العم رفع لي ضغطي المومينة، ذبحني كل الطريق. طبعا اهم شيء يكون في معنا كيس للزبالة للبلدية. هيك السيارة مو بس انشحت، بدها غسيل من كله كله، يعني السقفية الأرضية لجوا. فوق يعني. يا كثير كثير انشحت. شوفوا تحت تحت، شوفوا شوفوا. طيب شوفوا لازم هذا كله ما يحطوا كمان مي بقلبه. يلا في داعي اصور لكم عند الله. طلع طلع السيارة من ورا، دمار عن جد دمار. هلا هذا كثير طيب بس جبنته قوية، يعني طعمة الجبنة اللي فيه. انا احكي على اساس لإلي، افتحي غيره حبيبتي، اشرحي لنا عنه شو قد ما بدك. فيه مثل الدرع صح. على اساس انت ما بتاكل شيبسات ولا بتنقرش يا عمري. لا هذا هيك حبيبي. ما في هيك بعمل بفوت بالقدام. ما انا بعرف شلون، بس شو بدي اعمل؟ طيب ماشي مثل ما بدك. وانا آخذ. الغريب ما من شيبسات. ولا لا اكلنا مو مرة. نسيت تقول بدك؟ لا لسه بكير عليها. بكير. بحس حالي نعست. حاليا عم سوق صار لي 5 ساعات ونص. ايه صارت سحبة، بس وقفنا عبينا بنزين، ما نزلنا حتى السيارة. على زمان الحلو. شيلي لي هال بصراحة بصراحة خلص خلص مش هيك هيك السيارة منشحة بس. بالأنشحة أكثر نحن. طلعوا شو عمل؟ ما بعرف لا تم الكيس صغير. لك قل لي بحط لك اياه شو اسمه؟